السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حياكم الله جميعا، تحياتي لكم الإخوان. الزيارة لمدينة آسفي بعد غياب تقريبا حوالي 4 أو 3 سنوات تمكنا باش نعاودوا نرجعوا لها الحمد لله وبفضله. اليوم إن شاء الله جيت البلاصة اللي كنت كنجلس فيها كنرتاح فيها، سبحان اللهم بارك. المنطقة اللي كنت كنرتاح فيها هنايا، كنت كنجي كنعوم هنايا وكنرتاح هنايا. واخا البلاصة ماشي ديال العومان، ولكن كيبقى العومان ديال الصخر بحلاوته. انا اللهم بارك، يا سلام، الحمد لله. انا اللهم بارك الاخوان. ان شاء الله اليوم ان شاء الله غادي جينا هنا جايبين دويره نيت هنا، اللهم بارك. وان شاء الله غادي غناخذ ان شاء الله شي سلالة ديال الدجاج ان شاء الله. غنحاول نشارك معكم في هذا المقطع السلالة ديال الدجاج اللي غادي ناخذ، واحد السلالات اللي مليحة اللهم بارك، سلالات اللي مليحة اللهم بارك، سلالات حره ان شاء الله غنشاركها معكم. بالنسبة اللي خاصها البيض ولا اللي خاصها شي حاجة منهم راه موجود الحمد لله. انا اللهم بارك الاخوان. الامواج العاتيه، انا اللهم بارك. المهم راه مود هادي ما جيتش 3 سنين كما قلت لكم ولا 4 سنين ما جيت لاسفي، راه غياب طويل هذا. ان شاء الله خليكم معنا في هذا المقطع هذا، غنشارك معكم الدجاج. منين غنمشيو عند السيد ان شاء الله غنشارك معكم الدجاج، نقضي واحد الغرض بعدا ديالنا ونشارك معكم ان شاء الله السلالة ديال الدجاج. هنايا غنشارك معكم ان شاء الله. هنايا نشوفوا البحر من هنايا عاوتاني، الموجات من هنا اللهم بارك. هاي واحد الموجه جاية، ما توصلنيش وصافي. اللهم بارك الاخوان. حيت اول تقريبا اسفي هي اول خدمة كنت خدمت فيها، كانت عندي خدمة فيها، يعني خدمت فيها خدمة رسمية، هي مدينة ديال اسفي. المهم كانت ذكريات خايبة وذكريات زوينة، اي بلاصة راه كتكون عندك ذكريات مزيانه وذكريات خايبة. المهم جبتكم الذكريات الزوينة بعدا لهنايا، يعني كنت كنجي نفوج هنايا الحمد لله. المهم كان المتنفس ديالي هو البحر، كنجي وكنجلسو هنايا. عندك الدرك ديال الخدمة ديال السيمانة كاملة والتعب اللي كيكون، كنجي ديك الطاقة السلبية كنخويو على البحر. مسكين البحر كيدي مسكين. ايوا ان شاء الله نتمناو خير ان شاء الله. المهم بقاو معنا ان شاء الله في هذا المقطع، ديروا ما تنساوش الاشتراك الاخوان، واحد هذيك like لتحت ديروها، خليو شي commentaire زوين، شي اسئلة على الدجاج اللي بغى يربي ولا اي حاجة ان شاء الله. حيت هذا المحتوى عندي انا ماشي غير الدجاج اللي عندي، هو كندير trip غير دابا كندير الشتا وهذا الشيء وكندير شوية الخدمة. اما ان شاء الله دابا نديرو شي خرجات وغنصوروهم ان شاء الله ضروري. ان شاء الله الاخوان دابا نديرو شي خرجات ان شاء الله ونحاولوا نصوروهم معكم ديما ان شاء الله بالجديد. خليو كما التعاليق ديالكم، الاسئلة ديالكم. اللهم بارك. شرق البولاد، الله اكبر. واحدة اخرى جاية اللي ضعيفة يعني. اش من ضعيفة؟ كتبان لي بحال اللي ضعيفة هي راه. اللهم بارك. انا الاخوان حياكم الله جميعا، تحياتي لكم. صافي ان شاء الله خليكم معنا في المقطع، غنوصلوا الدجاج وحنا معاكم ان شاء الله نصور لكم السلالة ديال الدجاج.